ال mouvement في المغرب بالنسبة ليا مازال ما تطورش، مازال ما حد ال mouvement في المغرب مازال كيأثروا عليه هاد العوامل. بالنسبة لي عوامل بساط كيأثروا عليه، مازال كل groupe ما كيقدرش يكونترولي la zone ديالو، المدينة ديالو، الراي ديالو ما كيتفرضش وما كيتطبقش في la zone اللي فيها هي. مازال ال mouvement المغربي ضعيف. الا ملي كنقارنو، انا كنشوف مثلا ال mouvement في برا، بلاغ واحد كنشوف درجه la discipline ديال ال members، وحتى ال public كيحترم الراي ديال ديك المجموعة وداك البلاغ فاش كيخرج. لكن غير بمثال بسيط، déplacement ديالك لمدينة اخرى و déplacement اي جمهور في مدينتك، كيوقعوا الشنآنات بحال هكا. شفنا في كاس العرش ثلاثة ديال les matchs تلعبوا تما، ثلاثة ديال les matchs وقعوا الافات، وقعوا المشاكل. في اكادير بالضبط بالتالي كاين المشاكل، كاين المشاكل في المغرب. خصنا نصلحوا راسنا براسنا. وبالتالي ملي كتقولوا هما خرجوا قرار بليل ونهار، ماشي بليل ونهار، حنا درنا له، حنا فرشنا، حلينا لهم الباب، فهمتي؟ les groupes حاولوا يديروا جهد المستطاع ديالهم وكذا من خلال التوعية واحد الطريقة ديالهم، داكشي الله يحسن العوان على قد الحال، التوعية من هنا ومن هنا ومن هنا ورسائل مشتركه، ولكن والو ما كافيش، داكشي ما كافيش. اللهم ريحتوا الطبلة وريقلتوا المسائل. بمعنى شنو هذا ريقلتوا المسائل؟ غتنحيو هاد العداوات. انت عندك عداء مع فلان، كتطلع معاه message مشترك، واش كتضحك عليا انايا؟ واش انا بغيتي ناخذ كلامك بجديه؟ عاد السلطات ياخذوك بجديه. انا كمتابع لهذا الشيء وانت ما مقنعنيش، انت ما قنعتينيش بداك الشيء، وبغيتي السلطة اللي الدور ديالها الحماية ديالنا، ديال المجتمع، منكم نتوما، ماشي كاولتراس، منكم نتوما المنسوبين ليكم اللي كيأذيونا، بغيتي انت تقنعهم غير بالعقل ديالك. فكر فيها، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. بغيتي حركية سليمة ونقيه فيها حرب، حرب الافكار، حرب الفنون، راه واضح الطريق اللي غتمشيو فيها. الصلح التام، بلاغ مشترك مغربي كامل، ما يبقاش يقول لي لا انا غندخل الاتحاد ما ندخلش الاتحاد، بورشة خاوي، دبر راسك. الصلح التام، ممنوع غن كذا كذا كذا. شنو المسببات في هذه المشاكل؟ ال cortège. شنو المسبب في هذا الشيء؟ واحد النوع من السب والقذف في المحصنات وكذا وكذا وكذا، سب المدن، سب هذا، سب الجماهير، سب الامهات، سب هذا، سب هذا. واحد النوعية من les clashs، ما كنقولش انا ممنوع les clashs، واحد النوعية من les clashs، دوك الاستفزازات ديال غنمشي غندخل لك المعقل ديالك ونتصور بالتخبيه في الليل عاوتاني ولا post غدا، بوشات خاوي. حرب les tags، كتضرب على ال tag ديالك، لان غادي من مدينة لمدينة باش وهز الزيت المحروقه باش يضرب على tag ويدير فيديو في التيك توك. هادشي اللي خصو يتحارب، هادشي اللي خصو يتحارب. انا داك انا معاكم قلبا وقالبا باش ما بغيتو، لكن طالما كنشوف هاد المشاكل بحال هكا اللي ما قادرينش عليها، وكنسمع narratif اخر كتحاولوا تروجوا ليه، كتحطوني في واحد الموقف ديال اما نتهمكم بالكذب او بالنفاق او بازدواجية المعايير، واما كنقول مساكن هادو راه ما عارفين شنو واقع في ال mouvement المغربي وغاديين ولا هادو فئة وداكشي اللي كنشوف في الواقع حاجة اخرى. كنتكلمش انا الامازيغ، وياك شي واحد يفهمني كندوي على الامازيغ، كندوي دابا بصفة عامة، انه كنحس كنلمس في ال track هذا كيدوي على الاولتراس contre زعما اللي يحاولوا يحاربوا الاولتراس، انه تدويو بلسان الحق، انكم بغيتوا لسان الحق، لسان الحق هو كيتكلم او ضمير الحق كيخاطبكم.